اليوم ان شاء الله حصة que ديال ال biceps. Normalement les séances ديال les bras كنجمع biceps triceps بجوجهم، mais اليوم كان عندي مشكل ديال الاربطه. صراحة مده هذه كان عندي مشكل ديال الاربطه في ال triceps، donc ما كنقدرش انني نتريني ولا ندير des efforts بال triceps، وحتى les exercices اللي كيكون فيهم triceps كتشتغل، يعني بحال الكتاف بحال الصدر، حتى هما كان عندي فيهم مشكل. Mais ما عليناش، المهم هذه الحصة هذه غادي تكون غير ديال ال biceps. والبال ما غاديش نخدموا بزاف ديال les exercices، غادي نخدموا exercices قلالين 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 بزاف، وانما غادي نركزوا على l'intensité وعلى الكثافة وعلى الشدة ديال الخدمة في هذه ال séance هذه. Donc غادي نحاولوا ما امكن ان نركزوا مزيان على الخدمة ديالنا، اننا نعطيو plus de poids، يعني نخدموا poids اللي هو مناسب les répétitions اللي غادي نخدموا بهم و les séries و les exercices بطبيعة الحال. Donc هانتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي يكون الخدمة ديالنا. ان شاء الله غادي نخدم بالتكنيك ديال drop set. الناس اللي ما كيعرفوش شنو هي ال drop set، وهي انني كنهز poids يعني في série واحد، série واحد باش نديرو la différence. Donc كاين l'exercice، كاين ال série، وكاين les répétitions. L'exercice وهو الحاجة اللي كتشوفها en général، هذا الشيء اللي كتشوف دابا قدامك في الفيديو فهذا كيتعتبر exercice. كل série كنخدمو وهي من الاول حتى الاخر، فاش كنعاود ديك 15 ضربه هذه كلها كنحسبها série. Les répétitions هي شحال من مرة غادي نخدم، يعني مثلا بحال دابا غادي نهز داك البوا اللي كيكون في يديا، شحال من مرة غادي نطلع ونهبط، كنحسب واحد، غنطلع نهبط جوج. Donc هادو هما les répétitions ديالنا. Donc كاين l'exercice، كاين ال série، وكاينين les répétitions ديالنا. Donc انا في هاد ال séance هادي غادي نخدم que drop set، donc ما غاديش نخدم بزاف ديال les exercices، غادي نتكونسونطرا على les répétitions وغادي نتكونسونطرا على les séries ديالي. بعد ما شرحنا شنو هما les exercices، séries و les répétitions، انا نشرحوا دابا شنو هو التكنيك ديال drop set. Drop set وهو انني كنمشي les séries ديالي وكل مرة كناخذ البوا وكنخدم به حتى تنوصل مثلا 12 ولا 15 répétitions، كندوز directement من موراه البوا واحد اخر اللي هو قل منه، كنقص مثلا تقريبا ما بين 30 و 40%، وكنعاود كنخدم ب exercice، كنعاود كنكمل ال série ديالي، كنزيد عاوتاني فاش كنسالي كنكمل مثلا 10 ديال les répétitions، كندوز عاوتاني البوا واحد اخر وكنخدم به. غير نتوما اللي غادي تلاحظوا انني التكنيك ديال ال drop set اللي غادي نخدمها في هذه ال séance هذه، فانني ما غاديش نبدل اكثر من جوج ديال المرات. Donc غادي ندير ال série ديالي، غادي نخدم بالبوا الاول حتى تنوصل l'échec، وكنعاود كندوز مرة ثانية عاوتاني كنبدل البوا وكنوصل به حتى l'échec. Donc ما غاديش نكثر بزاف، علاش؟ لحقاش ال séance كلها غادي نخدمها بالتكنيك، وهاد التكنيك هادي il est déconseillé انك تخدم séance كلها و les exercices بزاف وتخدمهم بشنو سميتو بهاد التكنيك ديال ال drop set. علاش؟ حيت التكنيك ديال ال drop set normalement كت épuiser l'énergie ديالك، كتستهلك الطاقة و l'énergie اللي انت عندك، وحنا كنعرفوا باننا باش اننا ندوزو البوا يعني نزيدو نكتسبوا الوزن ونرفعوا من الكتلة العضلية فتنحتاجوا les calories. Donc ما خصنيش نحرق بزاف اكثر من داكشي اللي كندخل، donc نخدم على حساب شنو كناكل، شنو الماكلة ديالي، وعلى حساب شحال السعرات الحرارية اللي كندخلها. Donc نحاول انني نكومبيني ما بين هاد les trucs هادو ونكون عارف راسي شنو كندير. Donc voilà، بعد ما درنا هاد التقديم وهاد الشرح هذا، donc هذا اول exercice. غير بدلت الكاميرا باش انكم تشوفوا l'exercice من كاع الزوايا وتبان لكم يعني التكنيك مزيان، والناس اللي غادي يخدموا بوحديتهم يكون غادي يعرف كيفاش يخدم l'exercice. Donc كيف ما كترد البال فان le corps ديالي stable جالس، ال bras ديالي تقريبا ما كتحركش ما عدا l'avant-bras، وكنحاول ان la charge كلها تكون على العضلة واللي هي ال biceps. Donc كيف ما كتردوا البال هو انني كنسالي من اليد الاولى، يعني كنخدم ب les haltères في اليد الاولى، كندوز directement اليد الثانية، ومن بعد ما كنسالي مباشرة كيف ما رديتوا البال فانا كنهز بوا واحد اخر اللي هو قل من الوزن الاول اللي كنت كنخدم به، وكان enchaîner directement، كنرجع عاوتاني اليد الاولى وكنكمل l'exercice ديالي حتى تنوصل انني ما كنبقاش قاد انني نكمل الضربات ديالي. Et bien sûr كنشوف بان كاين ال pump في ال muscle، كيبانوا بان العروقه بان الجسم ديالي كيدفع المغذيات للخلايا ديال العضلة وهذا. Donc كنكمل l'exercice بهذه الطريقة هذه، وهذا هو ال drop set. ودابا غادي نمشيو l'exercice اللي من موراه. صراحة كنعتبروا من بين افضل التمارين اللي الواحد يقدر يعتمد عليها باش يخدم هاد العضلة هادي. donc كيف ما كتردوا البال، la concentration، كنهبط بيديا مزيان، كنطلع، كنخدم ب un rythme اللي هو متوسط، يعني ما كنزربش وما كنتقلش الضربة بزاف. وكيف ما رديتوا البال، خدمت بال poids الاول و directement بدلت ال poids، يعني نقصت من ال poids وكملت الضربة ديالي حتى غادي نوصل l'échec. donc غادي نخليكم مع l'exercice. وكيف ما رديتوا البال فان هاد ال séance هادي درت جوج ديال les exercices لا اكثر، خدمت que ال biceps ومشيت بحالاتي. donc toute la concentration كانت على ال biceps. وبطبيعة الحال في الاول ديال الحصة فكاين l'échauffement، الناس ما تحاولوش تهملوا l'échauffement. غادي نحاول انني ان شاء الله في فيديوهات واحدة اخرين انني نخصص فيديو كامل انني نهضر على l'échauffement، كيفاش نخدموه وشنو هما les techniques اللي نقدر انني نديرهم و les méthodes، حتى les méthodes ديال l'échauffement، واش انني ضروري ندوز لل tapis، واش انني ضروري ندوز des machines اللي هما spécifiques انني نخدم بهم، واش ضروري خصني نجري، واش ضروري. donc هاد الاسئلة كاملين غادي نحاول نجاوب عليهم ان شاء الله فيديوهات واحدة اخرين. نتمنى انني نكون فدتكم le maximum possible في هذا الفيديو هذا. donc الحاجة اللي ما بيناش خليو لي commentaire، غادي نجاوبكم ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.